السلام عليكم ومرحبا بالابطال، حياكم الله يا احلى متابعين. اليوم يا شباب حنعمل ان شاء الله اسلوب سابو او نجيب اسلوب سابو. فيا صاحبي عشان تجيب اسلوب سابو لازم يكون في عندك 2500 fragment، وال fragment هذا يا صاحبي عشان تجيبه اللي هو ال fragment اللي هنا شايفينه هذا، انا في معي 2400 بس بد يعني ضايل لي شوي واكمل على المطلوب. فعشان تجيب ال fragment يا صاحبي ل 2500 في عندك ثلاث خيارات raid ات. فعندك raid اللي هو raid الظلام، raid الظلام هذا اللي حنعمله اليوم ان شاء الله، او انك تقتل تيتش او تقتل وحش البحر. فاحنا يعني حنعمل raid الظلام اليوم لانه هو اسهل raid فيهم يعني. فخلينا شباب ننطلق على طول ونروح نعمل ال raid وبعديها نشوف قصة اسلوب سابو. فهيا بنا يا ابطال. معانا كارو بيستي، ان شاء الله يكون اسمك صح، ومعانا مايكي طبعا كالعادة. فهيا بنا يا ابطال. okay يا ابطال، okay الحين بدنا نعمل طبعا لازم تعمل اللي هو اللغز تبعنا هذا. okay شباب اللغز كالعادة هياته حلناه، فهيات يلا يا شباب خلينا ننطلق ونروح نعمل raid تبعنا. ايوه هيا بنا. okay وين الدرج راح؟ هيا فيلا يلا يا ابطال انطلقوا. okay يا ابطال يلا خلينا نبدا. فهياتنا يا شباب زي ما انتم شايفين احنا معي اثنين الحين، انا مش ثلاثة، بتهيلي بكفوا يعني. ها انطلقوا. مش عارف حقدر اضرب معهم ولا لا، خلينا نجرب يا شباب. انا وين الشباب؟ هي مش شايف حاجة. صح صح. هاي هاي هاي، تعال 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 نشوف نقدر لك. هي والله بقدر لهم يا شباب، اضعاف هذول اضعاف يا كبير. تعال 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 اوريك كيف الشغل. هي والله قويين. لا لا مش قويين مش قويين. اضرب اضرب شباب، اضرب معي اضرب معي اضرب معي، خلينا نخلص على السريع فيها منها هذه. والله ممتاز ممتاز. طيب ايش لسه في كمان؟ كيف شفتوهم؟ انا مش شايف حدا يا شباب. هيات هيات هيات، تعال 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 تعال. هوي هم يا شباب بقتلوا بسرعة وانا بقعد سنتين وانا اقتل. لا والله لا، هيني هيني قوي هيني قوي هيني قوي هيني قوي. قتلت كمان واحد. طير يا كبير من هان. كويس حطوا لنا سفينة عشان ايش ننتقل يعني، بدناش سفن، احنا مش تاعين سفن خلاص. ايش يلا يا احمريكا على الجزيرة الثانية ولا ايش؟ يلا اللي بعده يا كبار. اوهو هذا معاه ابصر ايش، فاكهة مش عارف مين شكله. يلا خلينا نظبطهم شباب على السريع. تعال انت كمان يا اللي عامل لي نفسك، تعال. ايوه ممتاز ممتاز. يلا يا شباب يلا يلا، خلصنا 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 يا عمي. موت سنتين. وين الباقيين؟ جوا الكهف داخلين ولا وين؟ صح في معي هادي انا. اشتغلي ليش بتشتغلي؟ ليش بتشتغلي شان التنبؤ؟ والله كويس. طيب يعني عرفنا حاجة شباب انه التنبؤ في ال raid ات هذه بتشتغلش كويس. وين طيرني هذا؟ طيب يلا شالوا واحد، نشيل احنا هذا. ايوه ممتاز، خلصنا خلصنا شباب الجزيرة الثانية. فالى الجزيرة التي بعدها من الطريق يا حلوين. ايوه انا مش عارف ايش طلعت من الشقة هذه، في شقة من الشقة الثانية اطلع. يلا مش مهم. ممتاز. لا ايش لا ايوه الحين الحين تمام. والجزيرة اللي بعدها هياتها يا ابطال. ابعد يا شجرة ابعد يا شجرة، دخلوا في الخضرة شكلهم. والله لاحقين مايكي. لا لا هيهم هيهم الارض هيهم الارض. شغلهم فيا كبير. وتعالوا يا حلوين تعالوا اظبطكم هان. ايوه خذوا هذه الضربة وخذوا هذه الضربة كمان. كيف كيف الوضع هيك؟ كويس ممتاز ممتاز ممتاز. اوه مش عارف هذه الرابعة شكلها يعني. ضايل الجزيرة مفروض. يلا انتشروا انتشروا عليهم انتشروا عليهم انتشروا، تخلوش ولا واحد فيهم. تعال تعال. طبعا يا شباب زي ما قلت لكم هذا ال raid يعني هو اسهل raid فيهم، ال raid ات اللي احنا بدنا نعملها عشان نجيب ال fragment. فخلونا ننتشر على الجزيرة الأخيرة يا شباب على السريع. يلا يا بطيء يا بطيء. يا الله ما بطئوا اللي معاي. okay هاي ال boss شباب رسما. اوه يا boss بدك تقتلني ولا ايش؟ ولا اقتلك؟ ايش رايك؟ okay مايكي هي قدامي. وين صاحبنا كرو؟ مش عارف شو اسمك يا صاحبي، اسمك غريب. في واحد قاتل فوق. هي ال boss فوق. بتهيألي يا شباب ال boss هذا اظني تحت احسن لي عشان ما يقتلنيش صح؟ لانه اخر جزيرة بدناش نموت من هذا جا. مش boss والله فكرته boss، لمسني ابن المحترم. يا محترم خذ خذ هذه كمان. كيف الضربات حلوة؟ طيب هاد الضربة حلوة كمان. شوف انضربها الاحوال. يلا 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 متت يلا متت يلا متت. ان شاء الله شباب انا بعد ال raid هذا لازم اطور حالي كويس، بدي اصير اسطوري زي باقي الشباب. okay خلصنا يا شباب هيك خلصنا. والله ما شفتش الرسالة انه احنا خلصنا، بس خلص ممتاز هيك. رائع جدا رائع رائع رائع. ممتاز. خلصنا شباب ال fragment، اعطاني كمان 1000 fragment. فهيك يا شباب الحين انا جاهز ان انا اجيب اللي هو صاحبنا سابو. فهيا يا ابطال، انا مش عارف مش لابس هذا. ايوه طيب يا ابطال، الحين بدنا نروح نشتري اللي هو اسلوب سابو. فاسلوب سابو شباب اذا بتعرفوا المصنع الموجود في العالم الثاني في المنطقة هذيك هو يعني موجود. فخلونا ننطلق، انا حسرع لكم الفيديو شباب عشان تعرفوا الطريق صح. okay يا ابطال، شايفينه وين متخبي؟ استنى، ايوه ايوه يا ابطال. مش عارف مايك ايش بيحكي. طيب خلينا نضغط هنا نقول له talk يا حلوين. هي بقول لك trade 1500. انا قلت لكم 2500 شباب، بس لا هو 1500 بده. مش عارف، انا بعرف 2500، مش عارف رخصوه ولا ايش بالضبط. فخلينا نعمل trade. okay 1500 شباب، اخذ مني 1500. هيا شباب اسلوب صعبة. هاي شوف كيف بضرب هو وهو بشرد هيك، يعني بتحرك حركات سريعة، والله اشي روعة. طيب يا ابطال، هيات الاسلوب زي ما انتم شايفين. فالحين شباب بدنا نتجه على المصنع. ايش في يا معلم؟ نتجه على المصنع شباب، نشتري سفينة، سفينة حلوة يعني. خلينا نشوف. هياتنا ورا مايكي ماشيين. انطلق يا صاحبي. شايفينه شباب وين؟ بس كيف بدنا نطلع له هذا؟ مش عارف حنلحق نطلع له. استنى. okay يا ابطال، okay okay okay. طيب شباب، القصة هذه صعبة شكلها، فلازم نضغط هيك. او استنوا خلينا نقرب الصورة لاني مش شايف. تاني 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 تاني. ايش هذا مايكي قاعد كيف؟ طيب شباب انا وقفت الحين فوق، كيف بدي انزل مش عارف. طيب خلينا نضغط، مش حيضغط طبعا. هوي والله زبطت زبطت. okay شباب، بعد معاناة شفته جبناها. فخلينا نضغط الحين ال talk برضو 1500 شباب. احنا معنا قديش؟ 1900. يا خسارة، بس مش مشكلة، السفينة هذه حلوة. ممتاز هيك. طيب يا ابطال، نشوف السفينة تبعتنا الجميلة. هاي next flower شباب، شايفينها؟ وهي سفينتنا الجميلة. هاي صار معنا شباب سفينة سعرها 5000. مايك بده يركب معاي، بديش اركبه، كل الشباب تركب معاي. okay okay ركبوا معاي. اسلوب سابو يا ابطال هذا، يعني في العالم الثالث لما يكون معك هذا الاسلوب وتطوره على اخر اشي يعني حيفيدك كثير كثير كثير، لانه اسلوب قوي جدا. بس انا مش عارف حسبت عليه او لا. بس هي الطريقة شباب، الطرق اللي كيف تجيب السفينة وكيف تجيب اسلوب سابو وال fragment. واذا استفدت يا صاحبي من الفيديو وعجبك، يا ريت تنزل تضغط لي like وتشترك في القناة وتنشر المقطع في الفيس، في مواقع التواصل الاجتماعي شباب، عشان الفيديو ينتشر لاكثر ناس واكبر عدد ممكن. فمن هنا يا صاحبي للمقطع القادم، اراكم على خير وسلام. يا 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 يا.